السلام عليكم حبايب قلبي. اليوم جبت لكم برنامج، برامج، يعني ثلاث برامج تتكون تغيير النغمات الايفون بدون ما تحتاج الى jailbreak او كمبيوتر. بس هاي شوي حيطول الشرح، يعني حتى اشرح لكم شرح مفصل، وان شاء الله يعجبكم الشرح، واتمنى دعمكم للقناة سكسك، دعمكم لل page. هذا الشرح خاص بلمة شباب بنات العراق. اول شي ننزل جوجل، نزل ثلاث برامج اللي قدامكم، وهاي هنا. طبعا ندخل على جوجل، هذا جوجل درايف، لازم يكون عندك اشتراك، تسوي اشتراك فيه بالايميل جيميل، تشترك حيفتح عندك. وبعدين من نشترك نجي هنا نكتب اي اغنية يعني نريدها احنا، نتصفح اي اغنية، مثل محمد السالم. مثل هاي، هو طبعا يحملك اياها فيديو، ندوس عليه. السلام عليكم حبايب قلبي، ان شاء الله قلت لكم ورا ما تخلص الاغنية اجيكم اشوف لكم اياها، ورا ما يخلص تحميل الاغنية اشوف لكم اياها. هسه خلص تحميل الاغنية. طبعا هاي هنا نجي ندوس هنا على هنا مع محمد السالم، ندوس لتحويل الى الصوت. ورا ما دوسنا تحويل الى الصوت يصير هيك، بعدين ندوس هنا ندوس مشاركة الى جوجل درايفر. ندوس لتحميل. طبعا هذا من يكمل حدوس اغلاق. يكتب لك مكتمل، دوس اغلاق. ترجع هنا على الجيتار، دوس انشاء اغنية جديدة على الاوديو، هاي من المربعات، دوس على هاي من ال wire الملفوف على نفسه، دوس على استيراد app، استيراد، على استيراد موقع driver ياسر محمد السالم. هاي جبناها. زين، ندوس هنا اغاني على هاي نغمات، وتكتب الاسم. هسه نكتب الاسم هيجي، تصدير، نعم موافق. راح نشوفها. نغمات هياتها محمد السالم. زين، نخلي على التلفيت. تحياتي لكم، ان شاء الله يعجبكم الشرح، like و subscribe الى الفيديو، وان شاء الله يعجبكم. هذا بي خاص لما الشباب بنات العراق الشرح، ان شاء الله شروحات جديدة انزلها على القناة.